بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر سبحان الله سبحان الله
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سلام الله سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله الله السلامة. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
المتكبر سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. क्या बात है سبحان والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. सलामत रही कारी सलामत. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك وأما السائل ألم